هاي حلوين، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون طيبين. طبعا اليوم راجعين لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عن راحة العائلة الجميلة إلى البحر، وطبعا هذه الحلقة الثالثة من العائلة الجميلة. إن شاء الله راح تستمتعون في هذا الفيديو. وقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك وجرس التنبيه حتى يوصلكم كل جديد. طبعا راح أوريكم خدعة مرة حلوة قبل ما نبدأ الفيديو. أوكي، الخدعة أول شي تحطون هذه الشرير. أوكي، بعدين تنتظرون شوي، بعدين تاخذون هذا الفيس تحطونه كذا ويصير كذا تطلع قلوب بنفسجية. وبس هذا الخدعة، وخليكم مع الفيديو. فارس، ايش تبين؟ وخير داخل غرفتي بدون ما تدقي الباب؟ نو، اقول لك دق الباب، كم مرة قلت لك؟ طيب خلاص تك تك تك. الله، يعني الحين فرقت. ادخلي بس. نعم، ايش تبين؟ ايش رايك نروح نقول ماما وبابا يودونا البحر؟ والله فكرة ما هي بشينة. خلاص تعالي نقول ركان وخليه يروح معانا، نقول لهم اوكي؟ اوكي يلا. ركان، هلا ايش تبون؟ ايش رايك نروح نقول ماما وبابا نروح البحر، وانت اصلا عندك لبس حق السباحة عشان تسبح في البحر وكذا ونسبح كلنا وكذا. الله، فكرة مرة حلوة. يلا بروح معاكم نقول لهم. اوكي يلا تعال. ماما بابا، بسم الله الرحمن الرحيم، انتوا ايش جابكم؟ ايش تبون؟ ماما وبابا، ايش رايكم نروح البحر؟ اي والله نصادق، بنغير جو كذا. اي والله عشان كذا كان امس حفلة تخرج وكذا. اوكي، فكرة مو بشينة. يلا جهزوا انفسكم. اوكي يلا بروح اجهز نفسي. خليني اخذ هالشنطة عشان ادخل فيها كل اشيائي. يلا خليني اروح اتجهز. ايش البس؟ اول شيء خليني اخذ شنطة. اوف، بس ما عندي شنطة. خليها حق ماما ما عندي شنطة. شوفوا جبت لكم هذا الحلا وهذه العصيرات والحلويات. تعال شيلها معي فارس، ما اقدر اشيلها لحالي. طيب اعطيني. يلا خلاص كلنا جاهزين. يلا مشينا. يلا شوفوا يا احلى متابعين، هذه الحلويات اللي جاب لنا اياها بابا، وحجز لنا هذا البحر كله، وجاب لنا سناكات، وجاب لنا هذه الاشياء مرة تجنن، وهذا اللبس حق السباحة، وفي اشياء كثير هنا. وش رايكم؟ حتى هنا في موز بالفراولة بالشوكولاتة وبالفانيليا. الله، الكانتي مرة حلوة. يلا اوف، والله ظبطتها. خليها مرة ثانية. اوف، والله اني مهيئ. والله القهوة مع هذه الاجواء تجنن. يلا الحين بحاول اصيد. اوف، ما زبطت. خليني اعيد مرة ثانية. بابا. نعم ايش تبي؟ خليني اصيد على راحتي. ابى اسبح. اي والله حتى انا بسبح. الحين يبغوا يسبحون. خليني الحين اروح اجيب لبسي والبس. خليني البس اول شي هالطاقية. خليني البس هاللبس بسرعة خليني الحقهم. انا كمان بسبح. طيب ايش اسوي لكم؟ روح اسبحوا. يلا ياي، انا بروح هناك. باي. بسم الله من ذا. اعوذ بالله. الله، وش هذه الاشياء اللي حلوة؟ خلينا الياء طفي الموسيقى كمان. الله، هنا في كنز. خلينا ناخذه، وفي صدف هنا. خلينا ناخذ كمان. يلا خلينا اصعد فوق. خلاص وصلت. شوف ايش لقيت. وش لقيتي؟
ايوه شوفي حتى ابو فارس، ابو فارس تعال شوف. وشو؟ معاك الكنز؟ ايوه ايوه شوفوه. خلاص خلاص خبيه بأي مكان. طيب طيب بحطه هنا، وتصدق بحطه معاك كمان. برافو برافو عليك. في كنز ثاني الصراحة ما شفت. الصراحة ما توقعنا، والله اني سباحة الصراحة. لو تبيعين هذا البوكس يمكن يجيب لك 3 ملايين. من جد؟ ايوه حتى اسأل ابويا. طيب خلاص بعدين بسأله. يلا يلا ايش رايكم نسوي السباق؟ اوكي ما عندي مانع، لكن ركان ايش رايك تروح تجيب لنا عصيرات؟ اوكي خليني اجيب لنا عصيرات. اوكي خليني اخذ هذه وهذا شكرا، خليني اجيب كلها واحد. خذوا وخذ ويلا. لعبة السباق ايش رايكم؟ اوكي اشوف عصيراتنا هنا. اوكي يلا 1 2 3. انا وصلت المركز الاول والمركز الثاني والمركز الثالث. ايش نلعب لعبة ثانية؟ لا شوف ايش في هنا. الله فقاعات بروح العب فيه هناك. طيب ايش رايك نلعب لعبة السباق انا وياكي؟ ولا استني في هذا الشيء، خليني اروح تحت. يلا يلا يلا. الله نزلت تحت. واو وش هذه مخلوقات؟ القرش بسرعة بسرعة. خليني اروح بسرعة. يما قاعد يلحقني. يما القرش وش هذا قاعد يجري؟ ايش فيك؟ في قرش هناك قاعد يلحقني. وشو؟ قرش بشرد. الحين بصدق انا. روح بس خليني استمتع على راحتي. يا ربي مو قاعد يصدقوني. خلاص خليني اطلع من هنا. هاي ايش رايكم الحين نتغدى؟ اوف طب وين نتغدى؟ ما ادري والله. تعالوا هنا في سمك نشويها وناكلها. ايش رايكم؟ مع ايش؟ طبعا مع رز. اوكي ما عندي مانع، هات انا اللي بطبخها. والله برا جوعان حتى انا والله. يلا بس يا عيال خلاص تزعلون. ان شاء الله بعدين نعوضها ونروح ونقعد وقت اطول. اوف ان شاء الله. خليني اخذ اشيائي بس، خليني اخذ مشروبي. يلا خلينا نروح. يلا مشينا.